حبلة. شفتي يامو؟ مو قلت لك هدى حبلة؟ لك بدها تنقطني هالحرباية. لك شبك شبك مفلتي هالفلتة؟ هلا هدى صارت حرباية؟ اي حصرتي عليها؟ القط بياكل عشاها ما تقول له بس. قال تقبريني خايفة لا تقوم ضرتها تجيب صبي وهي عندها بنت. اتشاطري حبيبة قلبي وجيبي له انت الصبي، بعدين من حق ضرتك انه تحبال، ولا الاولاد الك والخدمة الها بعدين. سمعتي شو قالت لك خالتك ام زكي؟ ضرتك من حقها تحبل وتجيب اولاد، بقى تقبري قلبي تشاطري انت والزقيه بالولد الثاني، وساعتها ما رح يفضل ضرتك عليكي، لانه مثل ما بيقولوا القديمة زينة حتى ولو كانت طينه، ما هيك؟ لك هيك ونص، انت ما بتحكي الا جواهر حبيبه قلبي. روحي ربي يجبر بخاطرك يا حق. شو بكي لطفيه؟ ما تاكلي؟ قال عم تستنى جوزها يا بعدي ليجي. هذا إذا إجا من أصله. شلون لقيتي لي الكبات ام زكي؟ عيني عيني والله شي ناهي، خزيت العين حولك مو ناقصهم شي. على مهلك يا روحي، على مهلك يا عيوني. عدي حبيبتي عدي عدي عدي، تسلمي لي على هالخبرية ما أحلاها يا هدهد. يعني مبسوط ابن عمي؟ لك لك معلوم مبسوط وطاير عقلي، بس بدك تجيبي لي الصبي. ها؟ وشلون هاي بتصير؟ شو بعرفني؟ بدك تسألي ام زكي. أنا بدي صبي يا هدى، بدي صبي سميه شوكت على اسم المرحوم أبي، وصير أبو شوكت عن حقه حقيقي. إن الله راد ابن عمي، إن الله راد. لك يا هدى، أنت انوي على الصبي ورب العالمين إلا ما يطعمنا إياه. إن شاء الله من تمك لباب السما. بس بتعرف خايفة لطفية تزعل. شو تزعل ما تزعل؟ أنت مرتي مثل ما هي مرتي، واللي مو عاجبه بينقلع من هذا البيت. لك؟ لا ابن عمي الله يخليك، إذا شفتها مجعوزة وعم تتنتور ما تحكي معها شيء. يحرق حريشك يا هدهد، شو قلبك طيب، تكرم عيونك، ما رح احكي معها شيء. يا عصام، هدى، يلا يامو الاكل جاهز، يلا انزلوا تغدوا. يلا مرت عمي جايين، يلا قومي نتغدى قومي. بس وينك؟ على 100 مهلك، بتنزلي على الدرج درجة درجة. ليش مالك معزوم عند امها للطفية؟ معزوم بس ماني رايح. لا ابن عمي مشاني، روح اتغدى عندهم، ما بدي اياهم يقولوا انه انت تغيرت على حبلي. ايه مو تكرم هالعيون الحلوين اللي ما بقدر زعلهم، بس على شرط باكل هون نص بطن وهونيك نص بطن. يلا انزلي. ان شاء الله مطرح ما يسري يمري ومطرح ما يبني يأسس، سمن وحسن وعوافي يا سوري. تسلمي يا حماتي. يا رب. بسم الله. رحت على البيت؟ ايه رحت. حاكم زكي اجت لعندي وخبرتني انه هدى حبلة. هدى حبلة؟ ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيكي. الله يبارك فيكي، بس ما في عقبال عندك يا لطوف؟ ستي عقبال عندك، شو انا بزعل؟ شو بكي لطوف؟ كأنك مانك فرحانة يا ضرتي؟ لا ايوه، وليش لحتى ما افرح لها؟ هي صحيح ضرتي، بس انا بحبها من جوات قلبي. ايوه علالي.